لكم هواي موديلات. شوفوا السعر مالتهن فقط 30,000. الكويتي تم التكرار مالته، هواي سألتوني عليه. توفر الالوان جميعا. زيتوني، شوفوا لي موديل ام الطاووس، شوفوا لي الاحمر الجمال مالته، شوفوا لي هذا اللون والنزاكه مالته. اخير وجبة والسعر فقط 30,000. شوفوا لي هذا اللون الكويتي، شوفوا الجمال، شوفوا لي هذا اللون وباعوا لي نزاكته. اللي عليك بس تدزين الرقم والعنوان توصلت القطعة نفس ما هي. شوفوا لي هذا اللون الابيض، اللون الجوزي، الجمال، يعني 30 موديل. حتى تعبت قبل ما اراويكم. ابو زوين يدليكم والسعر فقط 30,000. شوفوا لي هذا الموديل، شوفوا لي هذا اللون الثاني مالته والجمال. 30 موديل، سعر القطعة 30,000 ومتوفرات بعمارة حج شاسم ومال شنشن وكل الافرع. تحياتنا لكم، حياكم الله.